السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم كرم النجار من اسكندرية. حلقة النهاردة حلقة يرقات الجندي الأسود. عندك مزرعة فراخ، سمك، بط، سمان، بروتين عالي هيغنيك عن خفض قيمة الأعلاف، وكمان خفض اللي أنت ممكن متشتريش أدوية تاني للطيور وكمان للأسماك. طبعا انا لغايه دلوقتي عامل 68 حلقه ليرقات الجندي الاسود، ماشيين خطوه بخطوه. اللي بيتفرج معايا يعمل اشتراك ويتفرج على الفيديوهات اللي قبل كده ويفهم مني المعلومات واحده واحده، وانا مبسطها لك. يعني يعني بالتفصيل الممل هتلاقي معلومات متكرره. ده مش معناه ان انا بنسى، لا، انا ماشي بمبدأ التكرار يعلم الشطار. طبعا حلقة النهاردة في ناس بتشتكي. طبعا الذباب بيبيض، ما بيعرفوش يفقسوا البيض. طبعا احنا النهاردة سحبنا 40 جرام بيض، فانا اوريكم ازاي النهاردة هنسحب. هنعلمكم ازاي نفقس الجرامات البيض دي. بسم الله. ده كيلو علف بادي اللي هو اكل الكتاكيت. كيلو، جبت نص، جبت ربع، جبت اي حاجه، ما فيش اشكال. تمام. وكمان جبنا لبن بودره، لبن مجفف، كيس صغير حتى، ده انا جايبه بجنيه ونص. بنقلبه الاتنين كده مع بعض. عايز تحط شويه سكر، معلقه سكر، ماشي. وبعد كده هتخمره، هتجيب شويه ميه اهو، هتقعد تقلب كده لغايه اما يبقى زي العجينه. طبعا العلف ده من غير اي حاجه هو كده كده بينشف، فانت كل يوم تتاكد ان الحروف بتاعته او هو يكون مندي. اهو بصوا يا جماعه، اه بيطلعش ميه اهو، بس كده ده كده مناسب. وكل يوم تتاكدوا ان الحاجه دي في النص مبلوله اهو. حاجه من الاتنين، يا تحط علف مبلول يا تبل العلف اللي تحت. وبص الحركه دي يفضل تعملها اهو بايدك كده اهو اهو، علشان لو انت جبت ازازه ميه وكبيت يحتفظ بالميه بتاعته. كمان دي رده اسمها او نخاله، او نخاله القمح. هتحط داير ما يدور كده، داير ما يدور. ده ليه بقى؟ عشان اليرقات اول ما بتطلع عايزه تهرب، بتشوف اقرب مكان مبلول تهرب منه. طبعا في ناس تيجي تقول لك الجرامات عندنا بتطلع يرقات مش كتير، فبدليل اللي انت بيهرب منك. تمام. ده كده تجهيز الحوض. في معلومات تانية، لو انت مثلا عايز تحسن المستوى هتكون مستنبت شعير، مش مستنبت الحمص او الترمس او الحلبة، اي حاجة، او الفول. عشان بس قيمة البروتين العالي، عشان البيبيهات عايزين نقويها ونكبرها. اي حاجة فيها بروتين، الفول الصويا. تمام. بس احنا ماشيين مبدئيا بايه؟ بنظام العلف باللبن مع الرده وظيفتها ايه؟ عشان الرقاب بتاعتك ما تهربش. وده كمان، دي كمان سلك، حته سلك كده. طبعا البيض لو لمس الرطوبه ممكن البيض يفقد شويه من اللي عنده. فاحنا نعمل ايه؟ ده مسمار برغي او بريمه، هنجيب 4، هنعملها زي الترابيزه كده اهو. نلف كده، 1، التاني، تالت. هي مش هتحمل، هم كلهم 40 جرام، يعني بالنسبه للحاجه دي خفيفه مش كتيره يعني. اهو هنحط كده، خلاص، بعيد اهو، خلاص. وكمان شايفين كده اهو، في ارتفاع، هيطلع الحاجه دي هتتساقط. واحد يقول لي انا عندي فتحات صغيره كبيره، اي فتحات، اهم حاجه ما تنزلش البيض. طبعا انا كنت مصور الحاجه دي باسم كرم النجار
علشان في ناس يعني بيسرقوا الصور بتاعتي وبينزلوها على على اساميهم. فانا احتفاظا فكتبت اسم كرم النجار. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا افتخر ان انا اتسرق يعني. وبنيجي كده بمعلقه او مفك بنوزع كده بالراحه يعني، وحاول نفك الكتل، نفرد كده بالراحه. لو حاجه وقعت ما بين الفراغات دي متقلقش بردك عادي. حاول توسع اي كتل كده، فكها بالراحه جدا، هي مش عافيه يعني. وده انسب انسب حاجه للفأس الجرامات. طبعا انت لو عندك ذباب المنزل موجود، فتحاول تغطيها، وتكون درجه حراره 28. حافظ 28 حراره. فما تجيبش اللمبه اللي هي ال 100 واط تحطها فوق منها، لا هات اللمبه ال 40 واط تكون فوق منها، تمام، او تكون تحت منها تدفي بس المكان. او في ناس بتعمل كرتونه وتكون محافظه على درجه الحراره. طبعا الرطوبه هنا في العلف اللي احنا عملناه. بعد 4 ايام ان شاء الله هتلاقي اليرقات الحاجه دي البيض اغماء او اصفر جامد، تمام. تعرف اللي هو فأس. ما ترميش البيض، خليه معاهم، عشان كده كده هم بياكلوا الغلاف. وساعات بيض بيتاخر في الانتاج، يعني ممكن بيضه تطلع بعد 8 ايام، هم بعد 100 ساعه بس. حافظ على درجات الحراره والرطوبه معاك، الرطوبه في العلف مش في الجو. فهتلاقي الدنيا معاك كويسه. وغطي علشان الذباب المنزل. واي حد عنده استفسار للتربيه الجندي الاسود هيتصل بيا ويكتب في التعليق وانا هدله. انا بفتح النت في اليوم 3 مرات. واي استفسار معاكم كرم النجار، والسلام عليكم ورحمه الله.